نقول في هذا النهار تاع اليوم نهار فرحة إن شاء الله، ونتمنى كل المعوقين وكل المسنين بالصحة عيدهم وربي يطول في أعمارهم، ونطلب من رب العالمين إن شاء الله هذه المديرة ربي يسترها على راس الشيوخة، بارك الله فيها وربي يحفظهم إن شاء الله. ماشي ساهل باش واحد يخلي 9 دراري يجي يقعد هنا في ال centre، ماشي ساهل، ماشي ساهل. واحد يبني bâtiment ومن بعد يهبطها من تحت. خلاص أنا déjà أنا حياتي كاملة ما شبعتش كلمة بابا، راهم متزوجين بولادهم، كلمة بابا ما شبعتهاش. أنا نسكن في حجوط، كنت نخدم في l'RST النقل الحضاري تاع العاصمة، ديت la retraite لتما، نهار خرجت فارقنا جينا لها.